بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث للصف النهائي: حدثنا فضيلة الشيخ شميم أحمد الغداوي قال حدثنا فضيلة الشيخ حبيب الرحمن العزمي قال حدثنا فضيلة الشيخ نعمة الله العزمي قال حدثنا مولانا إعزاز علي المعروف بشيخ الأدب قال حدثنا شيخ الهند محمود أحسن الدوبندي قال حدثنا قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم الننطوي قال حدثنا الشام عبد الغني المجددي قال حدثنا الشام محمد إسحاق الدهلوي قال حدثنا الشام عبد العزيز الدهلوي قال حدثنا مسند الهند محمد أحمد الشهير بولي الله المحدث بن عبد الرحيم الفلطي ثم الدهلوي قال حدثنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني قال حدثنا حسن بن الأعجمي قال حدثنا عيسى المغربي قال حدثنا شهاب الدين أحمد بن محمد الخفاجي قال حدثنا بدر الدين حسن الكرخي قال حدثنا الحافظ أبو الفضل جلال الدين السيوطي قال حدثنا محمد بن مقبل الحلبي قال حدثنا صلاح بن أبي عمرو المقدسي قال حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن أحمد البخاري قال حدثنا أبو الحفص عمرو بن طبرزد البغدادي قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن المنصور الكرخي وأبو الفتح مفلح بن أحمد بن محمد الدوسي قال كلاهما عن الحافظ أبي بكر أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي قال حدثنا أبو عمرو وقاسم بن جعفر بن عبد الواحد الهاشمي قال حدثنا أبو علي محمد بن أحمد اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود سليمان بن الأشعث السجستاني صاحب الكتاب رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ونفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب ما جاء في الركاز وما فيه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن مسيب وابي سلمة سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم أن قال: في الركاز والخمس. وبه قال حدثنا جعفر بن مسافر قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا الزمعي عن عمته قربة البنت عبد الله بن وهب عن أمها كريمة بنت المقداد عن زباعة بنت الزبير بن عبد المطلب بن هاشم رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها أخبرتها قالت: ذهب المقداد لحاجتي بنقيع الخبخبة فإذا جرز يخرج من جحره دينارا ثم لم يزل يخرج دينارا حتى أخرج 17 دينارا ثم أخرج خرقة حمراء يعني فيها دينار فكانت 18 دينارا فذهب بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره وقال له: خذ صدقتها. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: هل هويت إلى الجحر؟ قال: لا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك فيها.